النهارده معانا بقى سيشن نيو بقى، بس معانا حد بقى كده قلبه جامد، قلبه جريء. اخدنا من الجراج، من بوكله. الجراج فيه طلعايه كده طلع منها، تمام. وطلعنا على شارع ابو قير، تمام. ايه رايكم؟ قاعده بص، قاعده ازاي؟ شايفين الثقه؟ ثقة فظيعة. شايفين الثقه عامله ازاي؟ قاعده ورجل واحده وايد واحده، فاهمه انت الحركات؟ وشارع ابو قير، شارع ابو قير بص عامل ازاي؟ حد يقدر يمشي فيه؟ فرامل واحده واحده، تمام. عدي. عايزين نعرف منك بيها اهم غلطه انت لسه مستمره عليها. يعني ايه اكتر فرامل على طول؟ ايه اكتر حاجه مثلا لسه ما تصلحتش؟ فرامل في ساعتها بتبقى متاخره سيكا، متاخره سيكا. بس اللي نفعك ان العربيه اوتوماتيك. ايوه تمام. بس احنا هنخلص الموضوع ده النهارده، بتتلحق يعني. الحمد لله. موضوع الفرامل ده النهارده يخلص ان شاء الله باذن الله. فرامل طيب. هي شاطره جدا على فكره، ومن اول سيشن وهي طلعت معايا طلعت معايا شارع ابو قير، تمام. ولوحدها، هي سايقه بجد لوحدها، بس فيها تكنيك بسيط كده اللي هو اليمين والشمال كده، بسيط. الدركسيون الصراحه 10/10، ما فيش مشاكل معاه. هي بس قصه الفرامل الرد فعل بتاعها بطيء سيكا يعني، بس عادي يعني، يعتمد عليه. بس شابوا ليها، واتمنى لها التوفيق في اللي جاي. شكرا.